القاضي اللي مروا عليه قاضي التحقيق، مركز الشرطة، قاضي التحقيق، وراها استئناف، وراها تمييز، وراها ما اعرف ايش، كم قاضي من القضاة الكبار مروا عليهم. معقول هذول كلهم ما يعرفون؟ واحد قاعد بالبرلمان يشرع له قانون يطلع ذوله كلهم ذولا ما يعرفون؟ زين، هذا القاضي اللي راح يحكمهم من جديد، القاضي اللي راح يحكم هو مو نفس القاضي اللي عنده الادله كافيه. زين، قالوا قبل فتره انه الموضوع يتعلق بالاشخاص اللي زجوا بالمخبر السري. هاي الجريمه مو بالمخبر السري، هاي الجريمه من مختلف السياسيين والعراقيين كلهم من الشمال الى الجنوب، كلهم اغلبيتهم، يمكن بس اللي قتلوهم ما تعاطفوا ويا هذول الشباب. هاي الجريمه لا بالمخبر السري ولا لها علاقه بالموضوع. اذا الهدف من اقرار قانون العفو العام هو اطلاق سراح هؤلاء، انا ما ادري اذا هم مجرمين ويطلق سراحهم، فكل واحد سعى هذا الموضوع. اذا هم مجرمين ويطلق سراحهم، فكل واحد سعى هذا الموضوع باقرار هذا القانون. خلي يحضر جواب امام رب العالمين ل 1700 روح راحت تحاسبه، من سياسيين الشيعه كلهم، من سياسيين السنه كلهم، من سياسيين الاكراد كلهم. تجي انت يجي ابو الاجهزه الامنيه يركض ويتعب ويجمع معلومات، ويجي يوصلها لقاضي التحقيق يتعب ويجمع معلومات ويدرس القصه ويحقق ويتعب وكذا ويصدر ويرفعها ويصدرون الحكم، ويجي القاضي الثاني ويتعب ويقرا وكذا وكذا وكذا. تجي انت بالبرلمان شرع لك قانون يطلع لك ذول الاشخاص. هذا اللي عندي، هذا اللي وصلت له خلال هاي الايام. معلومه وصلتني قبل ايام لكن انتظرت هذه الوثائق تظهر، حاولت اتواصل انه بس انا متاكد تماما. خلي اي واحد يروح السجن الحوت اذا لقاهم، فله حق يجينا لهنا ويفند هذه الروايه. رحب